أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى الله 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 إلا تذكرة لمن يخشى الله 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 تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الله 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 الرحمن ما شاء الله ما شاء الله الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض الله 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 له ما في السماوات وما في الأرض الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن الله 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 عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة الله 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 إلا تذكرة لمن يخشى أحسنت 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 تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات الرحمن الله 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 الرحمن على العرش استوى الله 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 له ما في السماوات وما
له ما في السماوات وما في الأرض. الله الله الله. له ما في السماوات وما في الأرض. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما. الله الله الله. وما وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر. الله الله الله. وإن له الأسماء الحسنى. الله الذي لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى. وهل أتاك حديث موسى إذ نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. الله
فاستمع لما يوحى إنني أنا الله إنني أنا الله لا إله إلا فاعبدون